هذا شحال هذا؟ السلام عليكم، واش راكم خاوتي؟ لاباس؟ الحمد لله. شافوا الخيرات، شافوا الخيرات. انا اول مرة انا شوف الناس في البيض، في بوقطب، في ما على باليش، في البيرين، وين رحنا سمعنا ما سمعناش ب4:30. هنا الله يبارك كاين من حتى ل7 ما شاء الله. على راكم تكذبوا علينا، على راكم تكذبوا، ما كانش رحمه ربي وهي كاينه. ها دوك نوري لهم، وراهم ما شاء الله. المهم راهم كاينين صحاب اليوتيوبر، راني نهضر غير اليوتيوبر اللي راهم دايرين حاله. ما توروش تاع صحابكم les commerçants تماك، ما توروناش تاع حبابكم وتاعكم لكم مربينهم تماك وتجي ديروا لنا في الطريق. هاوليك كله هذا ها. هاو ما شاء الله. ها المهم بنادم كاين رحمه ربي، ومازال الخير ينفع، مازال الخير يجي. والله يبارك. ها هذه سلعه منين خويا؟ الناس تيارت فيهم رحمه ربي. هاوليك كله، هاوليك 4. ها هاو 4. ها تاع 4 ملايين. اسمع واش قلت ربيع خويا، واش قلت؟ انا على فوق انت يعرفوك شوية. الله يبارك شو ما معقولة. هاي الله يبارك ما شاء الله. قتلتونا اصحاب اليوتيوب، راكم دايرين غير صحابكم، ما توروناش كاع سوق، تورونا غير حبابكم. والله بركم ما تمرقوا، الخير راهو كاين، راهو كاين، انتم رحمه ربي ما عندكمش. ربي يهديكم ان شاء الله، ربي يهديكم. هدايا باش ياكل الفقير تولوا تحرموه حتى من morceau تاع اللحم اللي راكم ديروا فيه زين وقيله. ان شاء الله كاع يعيدوا بصحة وزعنا. ان شاء الله كاع يعيدوا، ان شاء الله كاع يلقاو الناس الخير. عيب شي اللي راكم ديروه يا اليوتيوبر، surtout اليوتيوبر. راه عند حبيبك ويقول له السومه، وقول له طلع لي السومه، وخزر فيه وشير له بعينيك، شير له وين ما يشوفوش الناس. ها حاجة قليله، الله غالب السوق يقول صح. وش حاب نعرفك وتقولوا حنا نعلفوا نعلفوا نعلفوا، انتوما شهر ما تعلفوهاش، من رمضان تعلفوا الكباش وتقولوا عامكم اللي توكلوا في الشعير في الزرع. وريلهم بلي ماشي من الخير، كان صريح ليه. هادو سارحين هادوما، هاي دعوه سارحه. الله يبارك ما شاء الله. و les couleurs كاينين. الله ماشي موال تاكل اللحم. والله ها راه اسمع من عنده، اسمع. la sauce تيار تقول لها تاكل اللحم. واش من بلاصة تيار هذه؟ واش من بلاصة؟ ها واحد يعيط لكم حبابكم يسمعونا. من فرندا. ايه ربي يبارك. ما شاء الله. كاين المساعدة. كاين حتى ال 75 قال لك. إيه ما شاء الله. المهم كاين، المهم شوف كاين رحمه ربي. انا يا حتى اليوم باش سمعت في الرادي ب4:30 و4 حتى اليوم كيفاش جايزين العيد ولا راه حتى اليوم. علاش سبب في الجملة مدايرين فينا حاله؟ علاه اليوتيوبر يروح غير عند حبابة وناسو. ربي يهديكم ان شاء الله، ربي يهديكم. دير في بالك كيما تحرمك ازمة، كيما تحرموا الناس باش تغليوا الحاجة، والله غير يحرمكم حتى من البسمة. هاوليك السني ب4:30 خاوتنا. ها سني ها شاف الله يبارك. هاو 4:30. ها اشري الزوالي. ها الله يبارك. مرحبا بكم. هذه بلاصة راهي في فوليتيف لا تعرفوها، في بجاره. هاو مول خونا، ها باكو تعرفوا الناس السوقر. ها روح راهي هنا غير في بجاره، حربح شي الخير كاين ان شاء الله. ام جاو سيدي موسى. الله يبارك ديدين. هاي ما نخليكم انا هادوما، وربي يهديكم ان شاء الله. اللي راكم حابين تنشفوا تاكلوا لحم الناس.